السلام عليكم ورحمة الله. شوفوا يا جماعة الخير، يعني هذا أنا مسوينا 4 رضوف من هذا السلك، هذا هو، ونمشي الواير عليه على أساس أن الواير هذا يقاوم، لأن هذا مطاط بعد فترة ينقص أو ينقطع. شوفوا نفس الطريقة، هذا مسوينا العام الماضي هالطريقة، 4 أسلاك وايرات، هذا الأسلاك، اللاصق الأصلي، لاصق المكيفات. وهذا السلك يعني يسوون 3 4، هذا يحافظ على الأسلاك. الحين أنا بلفه، تابعوني وشكرا.